الحمد لله، الحمد لوليه والصلاة على نبيه، والوزن والعدل والفضل والنظم والعزم بالجزم، وحده بوحدته، وحده بكبريائه، بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان، وحده لا شريك له، وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة، وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال، لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مضارع له، ولا جلد بلد ولد جسد رسو جزو عضو نظم له، ولا جذب وصف عيب كاب بيت خصم له، ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مناظر له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو يستعين بغيره من نبي وولي وتقي ونقي وحسين وجميل وصغير وكبير، فعليه الخسران والوبال. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا أجدر الخلق جديرنا، أعظم الخلق وأشرف الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق، من الحسن والسدارة والعناية والولاية والهداية والحكاية والأمانة والإمامة، أعلانا وأجلانا وأتقانا وأزهدنا وأنورنا وأرفقنا وأخطرنا وأكبرنا. ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا، محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا، مبين فرقاننا، هادي سبيلنا، رونق جدراننا، هو عدوة نغمة قدوة رتبة أسوة حسنة، وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج، كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.